السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في قناتكم قناة تعليم الحفاره. واحد المسالة الاخوان اللي بغيت نشير لها، واحد الدري قال لي ثلاثة ديال البواده ديال 25 يترو ديال الزيت مشاو له غير على ود العكز لانه معكاز. الشيء اللي هو اللي قالها، تلاقيت مع عند مول ال pièce قال لي هاك، قال لي حيت انا معكاز ثلاثة ديال البواده مشاو لي. علاش؟ هو عطى الماكينة لل garçon باش يخدم عادي بال marteau، قال لي خدام بال marteau وال flexible تحيد له من هنا. انا قلت ال flexible، قال لي تحيد له من البريسه من هنا، قال لك تنصل كاع ال flexible، تنصل من البريسه من البقر. قال لك والزيت كتشرشر وال garçon ما عارفش، ال garçon راه ما عارفش، ما وراش. قال لي ديك الماكينة ما كتسكتش من ال contact، قال لك كيقج الماكينة باش يسكتها، قال لي والزيت كتخوى. تلاقيت معاه ثلاثة ديال البواده، قال لك واش تكفيني ولا ما تكفينيش؟ ثلاثة ديال البواده ديال 25 لتر ديال الزيت. starter الاخوان كننصح بها ديما ال garçon يلا بادي ولا المهم ال garçon وريه starter فين يبقى يسكت الماكينة، حتى الا ما كتسكتش من ال contact وريه starter باش يسكت الماكينة، باش الا وقع شي حاجة الله يستر ولا شي حاجة راه starter هو اللي غيفكها. انا شخصيا واحد النهار وقعت لي في ال garçon، غير بنادم يبقى يوصل الكريسونات على كلشي. ال garçon عندي انا ال contact راه كتريض، انا عندي من ال contact، وال garçon مشى طرطق له ال flexible، عطيته يخدم شوية وطرطق له ال flexible. قال لك كيبلاصي الماكينة مزيان، ما خصوش يسكتها حيت la flèche الفوق، قال لك كيبلاصيها مزيان حتى بلاصاها والقلته ديال الزيت تحت من الماكينة. المهم انا صراحة ما قلتلوش لا علاش لا، حيت انا اللي fautif، انا ما قلتلوش. ملي يمشي flexible سكت الماكينة، واخا يكون la flèche مهزوز واخا يكون محطوط سكت الماكينة. وتحياتي لكم، كنتمنى من كلشي انه يستافد في هذا الفيديو هذا. واللي ما عارفش starter ان شاء الله راه مازال غنديروا شي فيديو على starter باش ولا shut-off ولا سميتو، باش كل واحد وكيسميه واش كيسميه shut-off ولا starter. المهم ان شاء الله غنديروا شي فيديو عليه ان شاء الله شي نهار. وتحياتي لكم، وما تنساوش j'aime الفيديو، بارطاجيو الاخوان الفيديو باش يستافدوا بزاف ديال الناس. وتحياتي لكم والسلام عليكم.